Bonjour, aujourd'hui on va faire la méthode sans casse et une technique de vente inventée en 1993 par Jean-Denis Laradette. Le sans casse, ce qui signifie sécurité, orgueil, nouveauté, confort, argent, sympathie. Il rassemble six leviers permettant de comprendre le besoin d'un prospect, d'un client afin de déclencher un achat en tenant compte de ses spécificités comportementales. Aujourd'hui, on parle parfois de 100 cases avec E à la fin en ajoutant un E pour environnement. Euh, la méthode 100 cases هي واحد لا تكنيك دو فونت ابتكرها واحد الشخص اللي هو جون دينيس لاغاديت في 1993. وهاد لا ميثود كتكون من 6 ديال الأحرف لي لتر، وهاد الأحرف كل حرف عنده معنى. دونك سيكوريتي كتعني الأمان، أورغوي كتعني الافتخار أو التكبر، نوفوتي كتعني الجديد، كونفور كتعني الراحة، أرجون كتعني المال، سامباتي كتعني التعاطف. وهي كتجمع مجموعة ديال المفاهيم ديال الزبون أو لي بروسبي اللي ممكن يبدا واحد العملية ديال الشراء إلى خدنا بعين الاعتبار الخصوصيات السلوكية. واليوم كنتكلموا على 100 كاز افيك او على فان اللي تزادت عليها واحد لا لتر او اللي كتعني environnement. Donc هاد 100 cases, il a fait ses preuves depuis de nombreuses années à l'heure de l'intelligence artificielle, des chatbots, du lead nurturing ou des marketplaces B2B. Qu'en est-il des méthodes traditionnelles de vente? La méthode 100 cases est-elle dépassée en 2020? دونك هاد لا ميثود ظهرت في مجموعة ديال السنوات، وايضا ظهرت في الوقت ديال الذكاء الاصطناعي وديال دوك لي شات بوت، دوك اللي كيديروا الدردشه الالكترونيه، بحال كيعطوك ميساج اوتوماتيكي بلا ما كيكونش شخص، يعني كتكون آلة. ليد نيرتورنين والماركت بليس بي تو بي، يعني شريك مقاولة مع المقاولة. وهاد لي ميثود اللي هي تقليدية ديال البيع، كنطرحو سؤال: واش لا ميثود سونكاس ديباسات في 2020؟ واش ظهروا دوطخ تكنيك ولا هي ما بقاتش خدامة لينا بالنسبة ل 2020؟ Le Soncas est plus jamais d'actualité pour les commerciaux. Adaptez votre technique de vente, votre argumentaire, votre relation client et vos campagnes promotionnelles aux motivations d'achat est indispensable en 2020. Donc قالوا أن la méthode Soncas ما بقاتش في لاكتواليتي ديال التجار. خاص جوست انك تادابتي لا تكنيك دو فونت ديالك مع لارغيمونتير ديالك، مع لا ريلاسيون كليون اللي كتعامل بها، ومع العمليات الترويجيه والتحفيزيه للشراء اللي كيديرها لو كوميرسيو بيان لو كوميرسيال. فهاد النقاش ديال اليوم، اول مرحله غادي نهضروا على nous allons voir les 6 typologies de la méthode 100K, les détailler point par point et vous livrer des exemples concrets que vous allez pouvoir appliquer durant vos entretiens de vente. Donc, faites la discussion, غادي نتناقشوا على الستة ديال المعايير ديال لا ميثود 100K، لي كريتير اللي كاينين ولا لي تيبولوجي، وغادي نناقشوها نقطة بنقطة، وأيضا غادي نعطيكم دي زيكزامبل اللي هما حقيقيين وممكن تستعملوهم في لونتروتيان دو فونت ديالكم.
وفي المرحلة الثانية nous allons voir comment déterminer une typologie de son casse et comprendre pourquoi la méthode ne fait pas de miracle toute seule. وفي المرحلة الثانية نحدو لا ميثود سون كاس ونفهموها ونفهمو علاش انها ما كديرش معجزة بوحدها، يعني كاين دوطخ شوز اللي كيدخلوا في هاد l'entretien de vente. Alors, qu'est-ce que la méthode 100K? ما هي la méthode 100K? La méthode 100K est une technique de base enseignée à chaque commercial. Donc, il y a une technique أساسية اللي كنعلموها لأي تاجر. Alors, le 100K rassemble 6 leviers à l'origine de la motivation d'achat. Donc, هي كتبازا على 6 ديال الأساسيات اللي هي مصدر ديال تحفيز الشراء بالنسبة للزبون: sécurité, orgueil, nouveauté, confort, argent et sympathie. Le 100K peut être complété par la méthode CAP, caractéristiques, avantages et preuves. Donc هنا كنستعملوا هاد la méthode 100K كنستعملوها منين كنبغيو نبريباريو l'argumentaire ديالنا في la méthode CAP ou bien حتى la méthode CAP. Donc la méthode CAP اللي هي caractéristiques, avantages, preuves. Alors كنديروا واحد لافيش كنديروا فيها لو نو دو برودوي ديالنا وكنديروا فيها كنديروا فيها واحد لو طابلو. هاد لو طابلو فيه لا تيبولوجي 100K وفيه 3 زيليمون اللي هما كاركتيرستيك، افونتاج اي بروف، وكنحاولوا نخدموا عليهم باش نقنعوا الزبون ديالنا باش يشري من عندنا. En connaissant le profil type de votre prospect, axez votre discours commercial sur les bénéfices retirés d'un deal avec vous et on vous les garantit, vous allez performer. Donc منين كتبغي تعرف البروفيل ديال الكليون ديالك خاصك توجه الخطاب ديالك تجاري الامتيازات ولا الاشياء اللي غادي يستافد منها والضمانه الى شرى من عندك un produit par exemple. Ce que votre client recherche, ce n'est pas la perceuse, mais comment il va pouvoir faire un trou dans le mur. Soyez ce trou dans le mur à vous d'établir le diagnostic commercial qui convertit à tous les coups. Donc ملي كيجي كيشري عندك لو كليون اون بيرسوز هي هذيك الحفاره اللي كنحفروا بها الحيط شينيور، دونك بحالها تقريبا، ولا هذيك ديال لي فيس دونك نفس لو ماتيريال. هو كيبحث على الطريقه ديال باش يحفر في الجدار. يعني انت ما غادي تبيع ليه المنتوج، ولكن اوسي غتبيع ليه الطريقه ديال الاشتغال ديال المنتوج. دونك خاصك دير واحد التحليل تجاري باش تصايب هاد l'argumentaire ديالك. دونك واحد لزوم على لا ميثود 100K. Donc 100K c'est composé de 6 lettres: sécurité, orgueil, nouveauté, confort, argent et sympathie. Donc la sécurité, le client a peur du risque et cherche à être rassuré, envisager des garanties et laisser lui-même du temps. دونك الامان بالنسبه للزبون ديالنا هو كيخاف من المخاطر وكيبحث على الامان والضمانات اللي كتعطيه الوقت باش يخدم في شي منتوج. لورغوي اللي هو الافتخار او التكبر. لو كليون veut se démarquer, avoir plus et mieux que les autres, montrez-lui qu'il aura du haut de gamme. دونك الزبون ديالنا كيبغي انه ما يكونش بحال لي زوتر، كيكون سبيسيال. دونك خاصك تعطيه شي حاجه اللي هي افضل من الاخرين، وايضا خاصك
تبين ليه اي منتوج اللي هو دو هوت دو كام، يعني المنتوج الاجود اللي عندك واخا يكون الثمن بلو إلفي. نوفو اللي هي الجديد. Le client apprécie les nouvelles expériences, favoriser votre aspect d'innovation et tendance. Donc الزبون هنايا كيعجبو التجارب الجديدة، وأيضا كيفضل المظهر التطويري والأنماط الجديدة. Le confort ولا الراحة. Le client cherche la facilité pour un minimum d'effort, mettre en avant la simplicité d'utilisation et le gain. دونك هنايا الزبون كيبحث على السهولة والأقل مجهود، وأيضا بساطة الاستعمال وربح الوقت. لارجون دونك اللي هي النقود، ولا كيبغي هو يشيد دايما لارجون. Le client pense économie et rapport qualité-prix. Illustrer le ROI et prévoyez une ristourne symbolique. دونك الزبون هنا كيبحث على أنه يوفر النقود، وأيضا كيركز على لو غابور ديال الجودة والثمن، يعني إلا ارتفعت الجودة دونك الثمن كيرتفع، وإلا انخفضت الجودة كينخفض الثمن، ولكن هو دايما كيبغي جودة مزيانة وثمن مزيان. لا سامباتي اللي هي التعاطف. Le client privilégie le partenariat, la confiance, créer une bonne relation avec lui avec de la proximité. Donc الزبون كيفضل المشاركة والثقة، وأنه يخلق واحد العلاقة جيدة معه، وأيضا يكون الفوندور قريب ليه، يعني منين يحتاج ليه كيلقاه. Son cas, donc sécurité, comment rassurer un prospect. Donc دابا نبداو حاجة بحاجة. C'est l'un des premiers leviers psychologiques qui conditionnent l'achat, et comme vous pourrez le constater en situation de vente, la peur fait vendre. Donc هي أول حاجة في النفسية ديال الزبون، وهي اللي كتوجه لنا عملية الشراء. وأيضا نقدروا نقولوا أن الخوف كيخليك أنك تبيع، يعني لو كليون كيخاف أنه البرودوي ما يجيش معاه، ولكن منين كتدعمو وكتقولي أنا البرودوي راه دو كاليتي ومزيان دونك غادي يشري عندك. La pyramide Maslow recense les 5 types de besoins humains. Le premier est physiologique, manger, dormir, etc. La sécurité arrive en deuxième position. Autant dire qu'il s'agit d'un besoin fondamental. Les risques liés aux conséquences négatives poussent quasi systématiquement les clients à l'action. Donc هنايا هرم ماسلو كيقسم 5 ديال لي بوزوان هومان. لو بروميي اي لا فيزيولوجي، يعني الاكل والنوم. لا سيكوريتي او بيان الامان كتكون في الدوزيام بوزيسيون، الموقع الرتبه الثانيه. هنا نقدروا نتكلموا على واحد الحاجه اساسيه. Les risques liés aux conséquences négatives poussent quasi systématiquement le client à l'action. يعني المخاطر عندها نتائج سلبية وكتدفع الزبناء l'action. Dans le son cas, la sécurité est primordiale pour tous vos prospects. Comment les rassurer? Donc بالنسبة للسون كا اس كتجي في المقدمة في أول حاجة، دونك هي كتكون عامل أساسي بالنسبة للزبناء. ألوغ بحالاش ممكن تخلي أن الزبناء ديالك يكون عندهم الأمان. ألوغ vous êtes commercial dans les assurances، دونك نتا كتشتغل في التأمينات. La vente se joue sur la probabilité d'un sinistre potentiel et des pertes associées. Donc ملي كتبغي تبيع خاصك تبيع لهم شي حاجة اللي
يقدروا يعوضوا بها واحد الكارثة ولا واحد الخسارة اللي تقدر توقع ليهم. Donc le fait de déterminer le profil psychologique du client en mode sécurité permet de le rassurer à travers un argumentaire de vente sans cas soigné. Donc باش تحدد الصفة النفسانية ديال الزبون ديالك في السيكوريتي، خاصك تعطيه واحد الامان من خلال l'argumentaire de vente ديالك يكون bien préparé. Alors كتستعمل des questions ouvertes en rapport à un champ lexical tournant autour des garanties. Donc كتطرح عليه أسئلة مفتوحة question ouverte وكتكون هي كتبازا على واحد الحقل دلالي ديال الأمان والضمانات، وأيضا الصدق والتجربة والفعالية وأيضا المواكبة permettront de passer sans encombre des objections légitimes d'un client branché sur le mode sécurité. وهي اللي كتحاول تفوق على الاعتراضات الطبيعية اللي كتكون عند ان كليون اللي هو مركز على لو كوتي سيكوريتي ولا الجانب الامني. Vous êtes chargé d'affaires en gestion de patrimoine. Les motivations de vos clients sont centrées sur les performances de leur investissement boursier en termes de sécurité. Montrez comment vous allez sécuriser leur placement. Donc خدام في واحد القطاع البنكي ولا قطاع البورصة، خاصك تبين للزبناء ديالك، بغيتي تبيع لهم شي منتوج دونك تبين لهم ان ما غاديش يخافوا انهم يخسروا النقود ديالهم في واحد الوديعة ولا في واحد السهم اللي شراو. Vous proposez un logiciel de productivité. Si les motivations de vos clients sont centrées autour de la recherche de performance, il n'en reste pas moins qu'ils ont besoin d'être sécurisés. Proposez de tester gratuitement votre solution sur une durée définie. Donc انا غنعطيكم un autre exemple اللي هو ريال، بحال هذاكشي ديال ايتورو، داك لو سيت ديال المضاربه في البورصه، ولا ديك اني اوبشن. دونك هاد المواقع هادو هما مواقع ديال المضاربه في البورصه، انك تشري اسهم في البورصه، تشري وتبيع. دونك هاد الناس منين كيبغيو يقنعوا الزبناء الجداد باش يلتحقوا بهم، شنو كيديروا؟ كيعطيك واحد الحساب مؤقت وهو كيكون فيرتويال وما كتخسر فيه حتى حاجه. يعني ديك لاسوم دارجون اللي كيعطوك باغ اكزومبل 10000 دولار، وهذيك 10000 دولار ما كتربح فيها والو، حتى الا ربحتي يعني ماشي شي فلوس اللي كتخرجها، يعني ما كتاثرش في راس المال ديالك. ومنين كتدرب مزيان في هذا القطاع ديال البورصه، دونك في الشراء والبيع كتدرب مزيان وكتلقى راسك انك وصلتي واحد المستوى ديال انك تضمن لي زاكسيون ديالك، ديك الساعه كدوز الحساب الحقيقي كتفيرسي لارجون ريال، وهي اللي كتخدم عليها من بعد دوك التجارب اللي جربتي فيهم المقدره ديالك ديال انك تربح. دونك هنا ولات عندك انسيكوريتي اللي هي بيان بريسيزي. Alors ندوزو دابا لا دوزيام لتر اللي هي اورغوي. كومون فلاتي ليغو دان بروسبي، بحالاش ممكن تجامل الانانيه ديال الزبون ديالك. Quel que soit son profil, toute personne est dotée d'orgueil et n'y voyez là aucun jugement de la valeur. C'est aussi notre ego qui constitue notre moteur. Nous avons tous un certain bonheur à être flatté. Donc كل ما كتكون عندنا هاد القضيه ديال الافتخار والتكبر، وايضا كيكون عندنا واحد الحكم على القيمه، وايضا الانا ديالنا كيكون واحد المحرك اللي وايضا كنبغيو ان نفرحوا الا قال لنا شي واحد ان كومبليمون. Alors l'exemple
لو في ديتر ان كليون في اي بي بريفيليجيي سلوي غراس دونك هذا كيعطينا بحال لي زيكزومبل ديال دوك الناس اللي كيركبوا في الطائره كيكونوا في بروميير كلاس، يعني كيكون التعامل ديال لي زاجون لي ويتريس ولا هادوك المضيفين والمضيفات في الطائره ماشي بحال الا كنتي في الدرجه الاقتصاديه، دونك كيتعاملوا معك بواحد الطريقه مزيانه. والطائرات الجديده اللي كاينه حاليا ولا دابا ممكن كتكري صالون بيت مصغر في الطائره، دوك الطائرات الكبرى اللي A380، وتقدر تكون العائله كامله وكيديروا لك الانترنت، دونك كتلقى واحد لوليم فين تنعس، دونك كتكون بحال بيت صغير، ولكن لو بري كيكون شويه بلو الفي، ولكن هاد الناس كيبغيو يكونوا با كوم لي زوطر. دونك بالنسبه لي فوكابولير اللي خاصنا نهضروا عليهم بالنسبه للسونكا. بالنسبة للأورجوي، أول حاجة بريفيليج، امتياز، اونيك يعني وحيد، اكسبسيون سيليكسيون، امبورطون، هو دو غام، بريفونت، سيري ليميتي، كمية محدودة، كونسيبسيون سير ميزور يعني تصميم حسب الطلب، بحال دوك لي فيديو اون ديماند لي في او دي، دونك هادو كلهم ولا لي في اي بي، دونك هادو كلهم كيتكلموا على l'orgueil ديال لي كليون. دونك troisième, sans cas, nouveauté, comment garder une longueur d'avance dans votre stratégie de vente. دونك هنايا لا نوفوتي كنقصدو بها الجديد، ودائما لو كليون كيقلب على لينوفاسيون، لا ديرنيير كرياسيون، لا ديرنيير سيري، دونك نقدر نقولو نوفوتي و اورغوي راهم متقاربين، بحال الناس اللي كيشريو ابل ماشي بحال الناس اللي كيشريو سامسونج. دونك ولا دونك هنايا الناس اللي عندهم لي طابليت اللي ممكن تحولهم بيسي ولا تردهم طابليت، دونك هنا كيكون دايما الجديد. باش توصل للجديد خاص تكون لا ديكوفيرت دي بوزوا، يعني خاصك تطرح الأسئلة اللي هي كتكون في محلها باش تعرف ولا تكتشف الحاجيات ديال الزبناء ديالك، باش تقدر تخدم في واحد لارغيمونطاسيون، سياسة الإقناع اللي تكون في لو بون سونس. الوغ كاتريام اللي هي كونفور. Comment améliorer la satisfaction client. Donc beaucoup de clients confondent à tort le confort et le bonheur. Donc هنايا كيميلو ما كيفرقوش بين الراحة وال اوكي لو بونور، شي حاجة يعني أي حاجة جيدة. Mais sur un plan strictement commercial, le rapprochement a du bon, qu'il s'agisse d'un confort d'ordre psychologique ou simplement physique. Donc هنايا سواء انك تلقى راحة نفسية ولا راحة فيزيائية. Il est important ici de s'appuyer sur les valeurs simples، يعني قيم بسيطة. Une étude détaillée la technologie de pointe ou l'unicité des produits. Ce client cherche avant tout à améliorer ou au pire à ne pas entraver son confort actuel. Donc ما كيبغيش يدمر الراحة اللي عنده، دونك كيبغي كلشي يكون مزيان ومريح بالنسبة ليه، وكيحس بلو كوتي اغريابل، دونك يعني شي حاجة مزيانة. دونك شنو هما لي شوز اللي كيبانو بالنسبة لو كونفور دي كليون؟ عندك لي كاليتي، لا فالور، ليرغونومي. ليرغونومي كنقصدو بها ان منتوج واحد ممكن تخدم به بزاف ديال لي زاكسيون، بحال دوك لي روبو ديال الالكتروميناجي كتلقاه كيقطع لك اللحم، كيدير لك يقطع الخضره، كيقطع
جميع الاشياء، يعني كيبسط لك لافي ديالك. لا فاسيليتي ديوتيليزاسيون، بساطة الاستعمال، و لا سامبليسيتي، البساطة ايضا، والفعالية ديال لو سيرفيس. الوغ داكشي علاش كتلقى دوك المنتوجات بحال فريتوز، بحال بانينيير. دونك هادو كاملين كيبقاو ميكسور، هادو كاملين كيبسطوا لينا لافي ديالنا، يعني نقدروا نركزوا على لو كونفور انايا. utiliser les chatbots très en vogue et amélioré. Donc les chatbots هما دوك ملي كتدخل شي موقع باغ اكزومبل، كتلونسا لك واحد لا فونيتر وكيقول لك بونجور، وكيتكلم معاك اشنو بغيتي. دونك ملي كتجاوبه هو ديجا لي ريبونس سون بيان بروغرامي، يعني اون فوا انت تبوز اون كيسيون هو كيجاوبك اون كونتر بارتي ديال لا كيسيون ديالك. Alors maintenant, argent. Argent, quel roi votre client? Ou bien quel roi est votre client? Donc, le degré. Obtient-il avec votre offre commerciale? Nous vous voilons par la face une grande partie des objections commerciales que les vendeurs reçoivent sont liées à l'argent, à la dépendance, au coût immédiat. L'argent est omniprésent dans toutes les ventes. Chaque prospect est sensible à la notion d'argent. Il est économe, regardant sur ses dépenses. Sa motivation première est de signer le meilleur deal. Alors mettez-vous dans la peau de votre prospect. دونك خاصك تعرف الزبون ديالك شنو بغا، وشنو هو الثمن اللي كيبان ليه مناسب انه ممكن يعطيه في المنتوج اللي كتقدم ليه. Alors comment gagnera, combien gagnera-t-il en investissant dans votre produit? Les coûts supplémentaires. Donc شحال غادي يربح، شنو ممكن يربح الى استثمر في المنتوج ديالك، وايضا شنو هما المصاريف الاضافيه اللي ممكن ما يتحملهاش هذاك الزبون. دونك هنا كنهضروا على طريقه الاقناع، وهو انك كتبين لو كليون ان الحل اللي شراه من عندك هو منتوج اللي كيعطيه واحد توفير مزيان، وايضا الاستثمار ديالو كيرد ليه استثمار اخر، يعني كاين الاستثمار والمردوديه. وايضا خاصك منين توجد لونتروتيان دو فونت ديالك كتكون مبين بزاف لي بينيفيس المستقبليه ديال المنتوج ديالك. دونك كتستعمل دي دوني شيفري، وكدير دوك المنحنيات، كتحسب الكالكولاتريس ولا ليكسل، كتعطيه ان كاتالوج اللي كيبين اون كومباريزون بين المنتوجات اللي كاينين. يعني هل الاولى بحال في دوك لي لوجيسيال كتلقى العرض المجاني، العرض المدفوع، والعرض المدفوع فيه جوج الانواع ولا ثلاثه، دونك كل واحد بالثمن ديالو. بحال باغ اكزومبل نيتفليكس كتلقى عندك 34 درهم، عندك عاوتاني 65 درهم، عندك 95 درهم، عندك 125 درهم. دونك الانسان كيختار شنو بغا حسب الثمن اللي بغا، حسب لا كاليتي. دونك الاول فيها غير كاليتي اس دي، ما كاينش اش دي، وبوحدك اللي ممكن كتستافد. 65 كتكون عندك شاشه اش دي وشاشه ماشي اش دي. بالنسبه ل 95 يقدر يكون جوج شاشات اش دي وشاشه اس دي. وبالنسبه ل 125 خمسه الشاشات اش دي يخدموا او ميم طون. Alors, sympathie. Renforcer l'expérience client. Donc, l'aspect ouvert, sympathique, souriant d'un commercial est un point primordial pour réussir une vente. Donc, خاصك تكون كتبتسم مع لو كليون ديالك، وايضا كتعامل معاه بطريقه مزيانه، ومن خلال التجربه ديال لو كليون انه يكون كيرغب في الحلول اللي كتقدمها ليه، ما كيبغيش انه يكون لو فوندور ما كيتعاملش معاه مزيان. خاص لو فوندور
يكون كيتشاطر معاه نفس الأحاسيس، وأيضا كتكون واحد العلاقة اللي هي مزيانة وطويلة الأمد، وأيضا كيبغي أن الثمن ديال البرودوي يكون في محلو، يعني ما يكونش كذب عليه هذاك لو فوندور جوست باش يربح. الوغ ميرسي، كانت هذه هي لا بارتي ديال سون كاس، l'explication ديالها. و par la suite on va faire des exemples sur la méthode 100K إن شاء الله. وما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك والجرس باش يوصلكم كل جديد، والله المستعان.